بصوا يا جماعه، انا بليت الترمس اهو زي ما انتوا شايفين كده. ده هنعمله بكره. ليه يا روبي؟ عشان هي بكره هتطلع البحر، تمام؟ او ممكن يكون بعد بكره يعني، هنشوف بكره، هنقرر يعني. هنطلع على البحر نتسلى فيه كده اهو. بصوا، وديت بليله، هنعمل بليله نطلع برضه ناكلها على البحر. بصوا عامله ازاي. طبعا هسيبها في التلاجة، احطها في التلاجة عشان ايه؟ هغير لها ميتها الصبح برضه. هتتعمل على يومين يعني، على اخر النهار بكره اعلق عليها. تمام، يلا باي.